ازيك يا دكتور؟ ربنا يسترك يا ست نهى. عندي سؤال لحضرتك. يلا. هو جدي يعني انا والدي 5 صبيان. انت ايه؟ عندي ليا والدي ليه 5 صبيان اخوات، هم 5 صبيان يعني. والدك له 5 صبيان؟ يعني 5 صبيان دي يعني هم 5. بابا له 5. ايوه. وانت ما تعرفيهمش؟ لا انا يعني جدي ووالدي صغيرين، كان بيتجوز حضرتك سامعني؟ يعني ال5 دول ولاد بابا يقربوا لك ولا لا يا نهى؟ عمامي حضرتك. عمامك؟ طب ما تقولي عمامي برضه، ما تقولي انا ليا اعمام 5. يعني ولا ما فيش واحد فيهم بيجيب لك بسكوته؟ ما فيش واحد فيهم بيجيب لك نهى ما حدش فيهم بيجيب لك بسكوته في العيد ولا اداك عيديه في يوم من الايام؟ كل حاجه طبعا. هم 4 ووالدي الخامس. طيب هم 4 ووالدي الخامس. حاضر. حضرتك سامعني؟ ايوه سامعك. فجدي وهم صغيرين. ايوه حضرتك ايوه كان بيتجوز على جدتي كان بيتجوز على جدتي، اتجوز اكتر من واحده يعني. ما علينا، المهم ان هو خلف 4 و5 ولا خلف غير دول؟ ما انا هقول لحضرتك. فهم اخواته وزعوا الارض، الورث بتاعه ما رضوش يدوه لجدي، ووزعوه على اولاده ومراته. مين اللي ما رضوش يدوه؟ اخوات جدي ما رضوش يكتبوه باسمه هو، ويكتبوه باسم ولاده ومراته، ما كتبوش باسمه هو حاجه. تمام. فبعد فتره بقى طويله هو اتجوز وجاب بنت. ايوه تمام كده. فالبنت دي اصغر مننا، احنا احفاده، البنت دي اصغر مننا. ايوه. فالبنت دي دلوقتي بتتجوز، يعني هي مخطوبه وبتتجوز دلوقتي. فمفيش بقى غير والدي وعم ليا تاني هو اللي بيساعدها في الجواز، والتانيين مش راضيين يعني يساعدوها. فاحنا عايزين بقى نعرف دلوقتي، هو جدي مات وهي صغيره عندها سنه. حضرتك سامعني؟ جدا. فهي بقى هم كانوا واخدين 3 فدادين، اتكتب لكل ولد نص فدان ولجدتي نص فدان، وجدي ما خدش حاجه خالص، يعني جدي مات ما سابش حاجه الا ان الورث بتاعه اتكتب باسم ولاده الصبيان بس. ايوه. البنت ما كتبلهاش اي حاجه لان هي ما كانتش اتولدت اياميها، ما كانتش جت اصلا. وعم بقى من عمام بعد كده اشترى الارض منهم. فهل دلوقتي البنت كان المفروض ان هم كانوا يدوها بعد كده من الارض دي، ولا هي بقى عشان هي اتولدت بعد كده يعني بعد ما الارض ما هم اخدوها وكتبوها باسم يعني؟ حاضر. في حاجه تانية يا نهى ولا ابتدي اجاوب؟ في حاجه تانية ولا ابدا اجاوب؟ لا هو كده ان شاء الله. شكرا نهى، مع السلامه. اللي انا سمعته وفهمته ان جد نهى كان راجل بيتجوز كتير. لما ابو جدها مات، ولاده اللي هم اخوات جدها قالوا الواد ده بايظ وهيضيع ميراثه وعنده